السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا معايا، اليوم الجمعة وجمعة مباركة للجميع إن شاء الله. بيم كدير بعض الهميزات اللي كيكونوا مزيانين وكيكونوا بثمن رخيص، ولو ان مؤخرا ولاو الاسمنه ديالها هي طالعه مقارنة مع هاد الغلاء اللي ولا. كان قبل ملي كنمشي لبيم في الصباح نهار الجمعة كتكون المقاتلة المقاتله، ما كتلقاوش كيفاش تدخلوا، ولو تكونوا جايين تاخذوا غير الحليب ولا شي حاجة كتلقاو الزحام والمقاتله. الناس من 7 وهي كتسنى في بيم، ما كيتحل حتى 9. اما دابا ما بقاش هذاك الزحام، ما بقاش. انا دابا جيت جابتني نيت واحد الهميزه غنوريها لكم في الاخر ديال الفيديو، هي اللي جابتني، ولكن ما لقيتش هذيك اللي بغيت انا. المهم كما شفتوا هادو الهميزات اللي بيت معاكم، هذيك glacière، هذيك ديال الماء، هاد الصنيدلات هاد الصيفيين كما كتشوفوا، اولا مشايات ديال الدار مديرين 35 درهم. تحلوا هادو اللي تمشاو، هاد الكرتونه تحلات هي اللي خداوها، خداو منها، هي اللي شفت. هذا الروبو هذا كيجفف وكيشطب كما شفتوا. هذا راه روبو، الثمن ديالو 1000، غنحاول انا شديت الثمن ديالو غادي نوريه لكم. المهم هذا راه كيجفف وكينقي الدنيا، مدير 1000 تقريبا و600 درهم بحال هكا. هو شيومي سميتو، شيومي من la marque شيومي. الثمن ديالو ها هو شديتو لكم 1699 درهم. ايوا ها هو ولا عندكم الحويدقه في الدار، جفف وتشطب. هاد المقله زوينة هي ديال بايلا، مديرينها. المهم اللي كاينين غادي نشدهم معاكم. كاين واحد الميزان تا هو زوين، هذا مدير تقريبا 99 درهم، 99 درهم. وانا عندي هذا فايته واخداه ب60 درهم، دابا مديره ليه 99. كما قلت لكم الاثمنه تزادت شوية فهاد العروض ديال بيم اللي ولاو كيديروا نهار الجمعة، يعني ما بقاش كما قبل، حيت بعض الحوايج انا واخداهم باثمنه ناقصه، مني كنلقاهم دابا كنلقاهم انهم زايدين في الثمن، حاجة عادية لان كل شيء غلا، ف c'est normal حتى هما غادي يزيدوا غادي يغليو. هادشي اللي كاين. المهم كاين هاد البريقات هذا ديال القهوة وديال الحليب من هاد la marque هادي كما شفتوا. كاين هاد المقالي، كاين هاد بحال الباليوات ديال الخضرة، يعني متعددي الاستعمالات، دايرين لهم 45 درهم. ماشي هاد العصاره، هادو اللي هنهز لكم فيهم بحال البانيو كبير وصفاي وبانيو صغير، يعني ثلاثة مجموعة متكونه من ثلاثة الحوايج مديره 45 درهم. وبطبيعة الحال ال matière plastique، غير هو البلاستيك ديالهم كيكون زوين، كيكون قاصح، بلاستيك صحي. هادشي اللي كاين. كاين هنا دوك التريكوات كما كتشوفوا في الاحمر وفي الابيض، ولكن ال qualité ديالهم ماشي بانوا ليا كيحبوا، مديرين 55 درهم هاد التريكوات، بان ليا انا الثوب ديالهم كيحبب. المهم دايرين في الاحمر وفي الابيض، ثمنهم 55 درهم. ولكن كاينه واحد الهميزه زوينة غنشدها لكم، عجبتني وثمنها زوين، ماشي هاد المقله بطبيعة الحال. انا غادا نمشي معكم وغنوريها لكم. diffuseur زوين، ناقص اللي في الثمن هو اللي عجبني صراحة. اما ما تبقى اسميتهم طالعه، يعني ما كاينش شي هميزه اللي تستاهل. هادي كدار تحت من طاجين اولا ديروها تحت من طبسيل ولا، المهم كتستعمل في الكوزينة. هادشي اللي كان، وحاولت نشدو معاكم في هاد الهميزات ديال يوم الجمعة. هذيك الشبكة كما شفتوا، هذيك ديال تحطوا فوقها الكيسان ولا هذاك الشيء اللي كتغسلوا ديال الماعن. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. التخفيض اللي عجبني هو هذا اللي هنوريكم دابا، من 70 درهم دايرة ليها 37 درهم. هاد ال diffuseur هادي زوينة، كديروا فيها واحد هذاك ال recharge ديال الريحة. وكديروها سواء في الطواليت اعزكم الله، اولا في الدخل ديال الدار، ولا في الصالون، ولا في ما درتوها، ولا اي بلاصه بغيتو الريحة تبقى زوينة كتاخدوها. انا واخداها ماشي بهاد الثمن، عندي بيضة واخداها قديمه، ديك الساعة كانوا شوية غاليين، اما دابا مدير ليها تخفيض زوين. انا واخداها تقريبا بشي 100 وشي حاجه، 130 درهم تقريبا بحال هكا، اما دابا هنايا لقيتها، شوفوا، 37 درهم، يعني ثمن زوين. في عوض 70 درهم داير لها 37 درهم. يعني هذه اللي بانت ليا انا كهميزه اليوم في هادشي ديال الجمعه. ومديرين هادشي ديال les sauces ناقصين منه كما شفتوا من 30 درهم ل 18 درهم. هاد la sauce ديال la tomate، ديال المطيشه، وكاين الكيتشوب، كاين يعني بزاف الحوايج ديال هادشي ديال المواد الغذائية ناقصين فيها كما كتشوفوا معايا. كنشد لكم في الاثمنه، بحال هذه من 42 درهم 26، هذه من 30 درهم ل 18. يعني كاع هاد المواد الغذائية مديرين فيها شي تخفيضات. هادو زوينين صراحه، هميزه فهاد الشيء اللي وريتكم دابا. اما الاول ما كاين حتى هميزه، كلهم كلشي هذاك الشيء جاني انا شوية طالع في الثمن. كاينه واحد ال trottinette هي كما كتشوفوا électrique، كهربائيه. راهم ولاو دابا دارجين على الموضه، كثروا كما شفناهم. هادي مديرين ليها 3000 درهم في بيم، داروها ب 3000 درهم. راه هما حاطين الكرتونه مقلوبه، داكشي علاش تصورت لكم مقلوبه، ولكن راه كبيره. شوفوا الكرتونه ديالها كيفاش كبيره، يعني هي كبيره. مديرين ليها 3000 درهم، وبانوا ليا ما جايبينش منها quantité كثيره. جايبين وقيله غير هذه هي اللي بانت ليا محطوطه، الا كان في stock لداخل الله اعلم. المهم 3000 درهم هذه. وكاينه واحد الزيت كتقام اقتصادية هنايا في بيم، غادا نصورها لكم. بالنسبة اللي ما عارفاش غادا نصورها ليه باش يشوفها. 8 ايترو كما كتشوفوا، هاد راويه هادي 8 ايترو فيها 126 درهم. دابا نحاول نشد لكم الثمن ديالها. المهم كتقام اقتصاديه، زوينة هذه، 8 ايترو ماشي 5 ايترو، و كتدي لكم مده طويله. راكم عارفين ان الزيت دابا غلا. المهم الهميزه اللي جيت على قبل انا وهي هذه، ولكن ما لقيتش النمرة 5. هاد les couches هادو من 149 درهم مدير ليهم 80 درهم، ولكن بقات طاروا بهم، بقات غير الرقم 4، الرقم 5 ما لقيتهاش، بقاو عاهد 3. الرقم 4 هذه هي اللي جابتني في الصراحة أنا، هي هذه. شفتو الثمن زعما كاين مناسب، ناقصين فيها، مديرين فيها هميزه زوينة صراحه، من 100 يعني تقريبا من 3000 ريال ل 1600 ريال، من 149 درهم ل 80 درهم، 79.90 فرنك، راه هي هذيك 80 درهم. ولكن بالنسبة اللي ولدها ولا بنتها كيستعمل الرقم 4، راه باقيين فيها هاد 3. صافي، هادشي اللي خديت انا، صافي هادشي اللي كاين. شديت معكم هاد العروض، اللي بغات شي حاجة منهم راه باقين متواجدين في بيم. نتمنى الفيديو يعجبكم. الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله وبحول الله.